السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وزي ما سمعتوا النهاردة هنعمل ان شاء الله الكورن فليكس المقرمش جدا. هنعمله بنكهتين بالفانيليا وبالشوكولاتة، وهقول لكم على خطوات بسيطة لو انتوا عايزين تاكلوه كده اللي هو الطبيعي بتاع اي كورن فليكس. هحتاج لدقيق الذرة الاصفر، النوع ده دايما هو اللي انا بستعمله، ودقيق الذرة من انواع الدقيق الخالية من الجلوتين، فمناسب جدا للناس اللي عندها حساسية من القمح، وهو تقريبا هو المكون الاساسي معايا، ومعاه مكونات بسيطة جدا. معلقة كبيرة من العسل، رشة ملح، وهعجن بالمية. هو مفيش عجن ولا حاجة، هيكون تقليب يعني. فانا هعمل كل المقدار النهاردة بكوبايتين فقط من الدقيق، يعني ما تكتريش عن كده لان الكمية بتطلع كتير وهو بيحتاج يتفرد طبقة بسيطة جدا. ف احسن حاجة تعملي المقدار ده. ده كان ب7 ريال الكيلو، كنت جايباه من السعودية من ملتقى الخبازين. ويلا على طول نحط كوبايتين من دقيق الذرة الاصفر في بولة كده. مش هنحتاج ان احنا نحط عليه اي مواد رافعة، هحط بس رشة ملح. نستعمل نوع ملح بحري او ملح الهيمالايا كافضل حاجة. نديها تقليبة بسيطة، وبعدين هنحط معلقة كبيرة من العسل. نقدر نزود العسل، يعني الولاد لو هياكلوه كده ممكن نسكره لهم شوية عن معلقة كبيرة، نخليهم معلقتين او 3 على حسب الرغبة. ودلوقتي هحط كوبايتين بس من المية، بس المقدار بتاع كوبايتين الدقيق هياخد 4 كوبايات الا ربع من المية. هنضيفهم مع بعض بالتدريج. تعالوا كده، دول اول كوبايتين. هنقلب هنلاقيه امتص كل المية، فطبعا هنحتاج نضيف مية تاني. من نوع دقيق لدقيق بيختلف، علشان كده انا مرضتش احط ال4 كوبايات الا ربع مرة واحدة، وحابة احط قدامك علشان اول ما توصل للقوام اللي انا عايزاه يبقى ايه، انتي كمان تعملي كده في الدقيق اللي عندك. واخر 3/4 كوباية، يبقى احنا كده حطينا على كوبايتين دقيق الذرة الاصفر 4 كوبايات الا ربع من المية العادية، ومعلقة كبيرة من العسل، ورشة الملح. بس كده خلاص. ايوه خلاص. هننسى طبعا لازم نحط اي نكهة. نحط الفانيليا سواء كانت البودر او السائلة. هحط غطا كده من الفانيليا اللي هي السائلة دي، مهمة جدا طبعا الفانيليا. نقدر نحط قرفة، نقدر نحط اي نكهة احنا بنحبها. والجزء التاني بتاع العجينة هعمله بالشوكولاتة. هنجيب اي حاجة تخش الفرن، وهنجيب عليها ورق الخبز ده، وندهن الورق طبقة بسيطة جدا من اي نوع زيت، وابتدي انزل الخليط ده. الخليط ده هيتعمل على 3 صواني، يعني شايفين الصينية دي ودي، واحدة تالتة كمان كبيرة. وكل ما نفرد رفيع كل ما بيكون احلى بكتير وبيستوي بسرعة معانا. ادي اول واحدة. التانية، ورقة الخبز دي هتسهل عليا جدا وهتخليه ما يلزقش، والدهنة كمان بتاعتها هيخليه برضو ما يلزقش. حتى لو نوع ورق الخبز كويس برضو بديله دهنة بسيطة من اي نوع زيت كده. تعالوا بقى نعمل الجزء ده بالشوكولاتة. زي ما قلنا هنعمل بالفانيليا والشوكولاتة. يعني ايه بالشوكولاتة؟ يعني هحط عليه كاكاو، اي نوع كاكاو استعمليه. كل ما بيكون النوع اللي انتي بتحبيه هيطلع لك حاجة جميلة جدا. هحط حوالي معلقة كبيرة من الكاكاو وابتدي اقلب، ولكن عشان اضفت الكاكاو هحط حوالي ربع كوباية من المية. دايما لما نحط حاجة تكون بودر نحط حاجة قدامها من المواد السائلة. وده شكل العجينة. جبت برضو الصينية الكبيرة دي، صينية كبيرة جدا دي، مش عارفة مقاس 34 تقريبا. وحطيت برضو ورقة الخبز
وابتدي افردها رفيع جدا جدا. شغلت الفرن على درجة حرارة 190 وهدخلهم الفرن حوالي 20 دقيقة. هنحط التلاتة كده بقى مع بعض في الفرن. علشان كده قلت لكم ما تعملوش اكتر من كوبايتين عشان الفرن يكفي، لكن لو فرنك اكبر حطي يعني مفيش مشكلة. هتطلع بنكهة الفانيليا والشوكولاتة. تعالوا بقى نشوف بعد 20 دقيقة هنعمل ايه. هيكون ده شكلها، هتكون كده شققت شوية ومسكت نفسها. طيب ابتدي بقى اعملها كده ايه، اقطعها صغير بايديا. طبعا لو استنيتي عليها تبرد هيكون احسن، يعني ايه ما تصعبيش على نفسك، سيبيها 5 دقايق تبرد واطفي الفرن وابتدي اعمليهم تاني ودخليها تاني على الفرن. ولكن دلوقتي هتوطي بقى الفرن شوية، لو تعرفي تخليه على 170. وهعمل التالتة كمان بنفس الطريقة، اقطعها صغير وبعدين هدخلها الفرن. هتقعد تاني في الفرن علشان تقرمش حوالي 35 دقيقة ل 40 دقيقة. بعد ما هتقرمش هطفي الفرن وهسيبها فيه شوية. بس وهي بقى في الفرن هبتدي برضو اقلبها كده تقلبتين. ودلوقتي بعد ما قعدت حوالي 40 دقيقة وبردت، هنحتفظ بيها في اي وعاء زجاج كده. بعد طبعا ما تبرد ونستمتع بيها كفطور. طبعا دقيق الذرة من الحاجات المفيدة والمغذية ومناسب جدا للناس اللي عندها حساسية من القمح. بعد كده هقدمها لكم مع شوية من الحليب. نقدر نستعمل اي نوع حليب، وبكده كمان تكون الوصفة نباتية للناس النباتيين. نوع حليب لوز، حليب جوز الهند، اي نوع حليب احنا بنفضله ممكن نستعمله دلوقتي مع النكهة اللي احنا بنحبها. ممكن نحط شوية من القرفة، نحط شوية من الزبيب، شوية من العسل، بتكون الحقيقة لذيذة جدا. اتمنى ان شاء الله وصفة النهاردة تكون عجبتكم، واشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو تاني، ومع السلامة.